السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة. وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. Salam alaikum, voilà notre deuxième type de série méchante, اللي فهم كوسينوس سينوس. بون نحاولو نبداو بهم، نبداو بهاد الأولى. بيان سور أول ملاحظة نقدرو نشوفوها هي أن شنو سميتو نسيت شنو سميتو المهم أنها ماشي بوزيتيف، حيت كوسينوس تاع شي حاجة اللي ماشي غادا للزيرو ولا قريبة ليه. بحال مثلا هنايا تقدر مثلا شي مرة تكون مثلا بي، مرة تكون الان دو بي، ما تقدرش تعرفها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، ولا مثلا تكون شي ثلاثة ما عرفتش زعما داكشي كيطلع وكينزل، حيت كوسينوس ما تقدرش تعرف فين بوزيتيف فين نيجاتيف. يعني ما نقدروش نطبقوا على ديك دالامبير كوش جي ان بويسونس ا داكشي كامل ما نقدروش نطبقوه للاسف، حيت هي ماشي بوزيتيف. شنو واحد اخر نقدروا نشوفوه؟ مثلا شي سيري التيرني، ما صراحة ما كيبانش من الاول انها شي سيري التيرني. يعني اش غيبقى لنا؟ اون فالور ابسولو حتى هي الصراحة ما كتبانش شي حاجة. المهم نجربو الديفلوبمون ليميت تحت، زعما داكشي الاخر فيه الشك. نجربو الديفلوبمون ليميت نشوفو الله يخرجنا. فوالا نشوفو الديفلوبمون تاع ان كاري ln تاع 1 موان 1 sur n. الديفلوبمون تاع ln دو n هو n كاري عامل ليه موان 1 sur n بلوس x ناقص بلوس ناقص 1 sur 2 moins 1 puissance n carré plus moins 1 sur n à la puissance 3 sur 6 sur 3, 1 sur 3. Voilà, plus plutôt de 1 sur 3. Voilà. نقدروا نزيدو نكملو. المهم لما كفاناش هذا نكملو كاع نكملو من دابا. لا المهم خليتها نحتاجوها. سير نزيدو نشرو نعطيو لينا موان n na moins 1 sur 2n. هنا na plus 1 sur 3n plus plutôt تاع 1 sur n. فوالا هكا غادي يطلع لينا. كيبان غير خصنا نزيدو شي واحد اخر، حيت كاين هنا بتيتو ديال 1 sur n. ماشي مشكل. صبر هنايا واحد غلط تقني. 1 sur 2 حسنا n كاري مع n كاري. المهم حنا نزيدو نشوفو دابا نطبقو على هادي الكوسينوس او ان هي كوسينوس تاع بي فوا هادشي اللي هو موان ان موان 1 sur 2 موان 1 sur 3n plus plutôt de 1 sur n. l'idée هي ببساطة أن هاد الجوجات اللي نشرناهم هي موان ان بي ان بي كوسينوس ان بي بلس شي حاجة كنعرفو فين غادي. كنعرفوه هو موان زا لا بويسونس ان فوا كوسينوس اكس. المهم نكمل بعدا موان بي سور 2 موان 1 sur 3n plutôt de 1 sur n. هذا كان هو كونت اكس. كوسينوس تاع ان اكس ان بي بلس اكس هي موان زا لا بويسونس ان كوسينوس اكس. دونك هنا سي كوسينوس
بلوتو سي موان 1 بويسونس 1 كوسينوس هاد الكرون إكس اللي هو موان بي سور 2 موان 1 سور moins 1 sur 3n plus plutôt de 1 sur n. Voilà. Cosinus moins p sur 2 plus chx. إلا كنتو عاقلين عليها كتولي يا إما بلوس سينوس يا إما موان سينوس. كتبان غادي تكون بالموا موان سينوس ماهوش أنا عاقل عليه غادي تكون صحيحة ولكن واخا هكاك سوا موان سوا بلوس راه ça ne change rien. Moins 1 sur 3n plus plutôt de 1 sur n. Voilà. نقدروا نحيدو هاد الموان حتى هي بقينا بلوس ونديرو مشينا حتى هاد بلوس. الله ما نكونوش غلطنا في شي موان. متقدرش تكون مشات لينا شي موان ولا شي حاجة ولكن ماشي مشكل. المهم هو الفهم باش نسربيو في هادشي. سينوس نقدروا نديفلوبيوها ديفلوبمون ليميتي سي سينوس تاع سينوس تاع 1 sur 3n هي 1 sur 3n plus moins 1 sur 6 n 3 plus plutôt de 1 sur n 3. فوالا يمكن ما محتاجيناش شي ديفلوبمون اوغطر اكثر كان كافينا هذاك. نزيدو نكملو النشر سي موان 1 بويسونس 1 sur 3n moins 7 plus moins 1 puissance 1 plus 1 sur 6 n os 3 plutôt de 1 sur n os 3. ودابا نشوفو وحده بوحده. هادي converge absolument série de Riemann. هادي tuto تاع شي série converge absolument هي série de Riemann absolument. هادي converge حيت إلا عقلتو على الفيديو ما عقلتش اين فيديو كان المهم كنت فيه موان على بويسونس ان سور ان على بويسونس الفا غادي كونفارج إلا كانت الفا بوزيتيف. دونك التوتال اللي هو المجموع ديال هادو كاملين somme ديال 3 séries convergentes c'est une série convergente. Voilà. الوغ هذا الزهرو داكشي كامل كثر كاملة. بون هادي السيري الاولى ديفلوبمون ليميتي سبحان الله كيخرجنا ديما. نمشيو للسيري الاخرى هادي شويه صعيبه صراحه صعيبه المهم خاص فيها واحد ليدي. ان تيكال سينوس تاع 3 بلس جذر 5 على بويسونس ان. فوالا لا افيك بي نسيتها افيك بي انا وقيلا كنت نسيتها. لا هي كاينه. بون إذا هي نزيدو ونقصو واحد العدد اللي هو 3 بلس جذر 5 بويسونس ان. شكون اللي كبر جذر 5 ولا 3؟ كنظن 3 هي اللي كبر. دونك نزيدو ونقصو 3 ناقص جذر 5 على بويسونس ان غير باش ما تطلعش لنا في الاخر واحد. المهم فاش نكملو الحساب غادي تبان. ناقص 3 ناقص جذر 5 على بويسونس ان زدنا ونقصنا. فوالا الفكرة هي أننا نجمعو هاد لي دو تيرم بوحدهم والتيرم بوحدو سينوس بي تاع 3 موان جذر 3 على 5 على بويسونس ان بلس بي عامل لي 3 بلس جذر 5
بويسونس ان ناقص 3 موان جذر 5 على بويسونس ان. وهنا on va montrer que هذا est un nombre pair. c'est deux cas شي حاجة ومعبي غيمشي كامل يعني بحال هذا بزايد بحال بلوس دو كابي دونك غيمشي وتبقى لنا غير هادي ديك الشاش كنت باغي 3 تكون كبر من هذا باش يكون لنا تيرم بوزيتيف تكون شي موان على بويسونس ان ماشي مشكل نفس الحاجة. فوالا on va démontrer ان هذاك est un nombre pair. نحسبوه شحال هو 3 بلس جذر 5 على بويسونس ان ناقص 3 بلس لا ناقص جذر 5 على بويسونس ان. في نوم نيوتن أعطينا لا سوم من كا كتساوي 1 كا كتساوي 0 حتى ان تاع سي ان كا 3 على بويسونس كا جذر 5 على بويسونس كا ناقص سوم كا كتساوي 0 حتى ان ديال سي ان كا 3 على بويسونس كا جذر 5 على بويسونس كا. بما انه كاين هنا واحد الموا غادي تكون موازا على بويسونس كا وهنا نفرقوها لي بيغ بوحدهم لي زامبيغ بوحدهم. نقدر نكتبوها ببساطة هكا من كا محصورة ما بين هادي وهادي كتكون كا بيغ سي ان كا 3 على بويسونس كا هادي على بويسونس كا باش منبقاش نكتب بزاف سيليكسيوني plus tel que K impair عاد plus لا moins plutôt moins هادي دابا نزيد واحد موازا على بويسونس ان هنا موازا على بويسونس كا موان عاود هادشي هنا موازا على بويسونس كا فوالا هنا امبير بلوتو امبير كا امبير يعني فرقنا لي زامبير بوحدهم جمعناهم بوحدهم لي بيغ بوحدهم جمعناهم. ودابا ملي كتكون كا بيغ يعني هادي كتساوي 1 يعني نحيدوها طن مشات دونك هادي غتختزل مع هادي وهنايا فاش غادي تكون امبير غيبقاو اوبا شي حفظو وهنا غادي تكون موان ولكن غادي تكون موان تمشي هادي وتبقى لنا موان هي بلوس كنظن كاين شي غلط خصنا نديرو شي حاجة أخرى.
فوالا خصني فاش تكون بلوس هنا باش يبقاو لي بيغ ماشي يمشيو. يعني نحيد هادشي كامل طن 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 صحيح هنايا نرجع هنا ندير بلوس لا بلوس هنا غتبقى بلوس هنا بلوس. دابا نكملو داكشي اللي فوق تا هو حتى نعوضو نعاود نرجع ليه. دابا هنايا عندنا هادي هادو بيغ دونك خصنا تكون واحد مع هادي غتولي دو بلوس ديك لا سوم. هنايا غتولي موان غتمشي هادي وتولي موان حيت امبير موان زائد بويسون شي حاجه امبير سي موان دونك غادي تختزل مع هادي دو فوا لا سوم ديال شي حاجه. هادي تكون جذر 5 على بويسون شي بويسونس بيغ دونك غادي تكون شي تاندونتي ناتوريل. مثلا تكون بحال مثلا جذر 5 على بويسونس جوج هي 10 لا هي 5 جذر 5 على بويسونس مثلا 4 هي 10 على بويسونس 6 جذر 5 على بويسونس 6 هي 5 على بويسونس 3 وهكذا. يعني كاملين غيكونوا دي زونتي ناتوريل. دونك هنا واحد زونتي سي 2 فوا ان اونتي ناتوريل نسميوه هكا بارتيان ان. دونك نرجع هنا للفوق ديالي نعاود نعدل داكشي. خصني هنايا فين ديك ديال الموا هنا نحط مولات البلوس وهادي لي ان اونتي ناتوريل. دونك هادي كامله غتكون ايتيغال سينوس تاع هذا حتى دو كابي. دونك يقدر يمشي نخرج هنا موان 3 موان جذر 5 على بويسونس ان. فوالا هادي راه صغر من واحد نقدروا نفيريفيوها بالكالكولاتريس سينو راه باينه معرفتش. دونك هادي كامله راه ايكيفالونت لموان 3 ناقص 5 على بويسونس ان حتى هادي كامله طوندغ فيغ زيرو. دونك راه انا حق ليكيفالونس هادي سيري جيومتريك غادي صغر من واحد دونك سا كونفيرج صغر من واحد. دونك سا كونفيرج يو ان équivalente وحده qui converge. Donc on conclut نحط الكونكلوزيون هنا conclusion UN équivalente ل 3 ناقص 5 على بويسونس n وهذه converge par série géométrique 5 على بويسونس n converge tout la série UN converge. Voilà, c'est tout ça. C'est la deuxième série méchante ديال كوسينوس تونس فيهم ديك القوالب ديال ان بي 2 كا بي ولا شي حاجه بحال هكا وكيبقاو يمشيو بحالهم باش تبقى لنا شي حاجه ساهل نتعاملوا معها صافي. هادشي مازال واحد السيري واحده اخرى ميشونط اللي غادي نديروها في الفيديو القادم ان شاء الله.